مرحبا بالتلاميذ الأولى باك أدب في حصة أخرى من حصص الرياضيات. دونك غنحاول ما أمكن في هذه الحصة نصحو الامتحان الجهوي اللي يعطي رباط صالون القنيطرة ديال السنة الفارطة يعني 2020. كما تتعرفوا بأن السنة الماضية تحطوا لنا جوج تمارين في لي سويت، واحد تيتعلق بسويت جيومتريك والثاني تيتعلق بسويت أريثميتيك. دونك غنحاول ما أمكن نصحو هاد جوج تمارين. دونك التمرين الأول شنو تيقول؟ قال لك سوا في ان N appartient à une suite géométrique de raisons culantes telles que V0 وسطروا عليها تتساوي 3 و V3 تتساوي 24. إذا هذا هو النوع الأول ديال التمارين اللي تحطوا لينا. إذا كاينين ثلاثة الأنواع غنشوفوهم كاملين بلي ديتاي، لا في جيومتريك لا في لاغيتميتيك. إذا النوع الأول تعطاو ليا لي دو تيرم، إذا هي جيومتريك مع التيرم الأول والتيرم الأخراني، صافي؟ يعني دو تيرم يقدروا يكونوا متابعين يقدروا يكونوا مفارقين. السؤال الاول شنو قال لك؟ مونطري كو كولون يتيكالا 2، يعني الغيزون يتيكالا 2. اشنو غنقول ليه؟ غنقول ليه في ان ابارتيان ان سويت جيومتريك. دونك الا كانت جيومتريك دونك سويت جيومتريك ياك اي في 0 تيساوي 3 و في 3 تتساوي 24. حنا القاعده ديال التيرم جينيرال شنو تعطينا؟ الا كانت جيومتريك راه في ان تيساوي كولون اس ان موان بي فوا في بي. حنا علاش تنقلبوا على هاد كولون؟ اذا غنقول ليه كولون اس ان موان بي راه تتساوي في ان على في بي. هذه هي القاعده اللي غنخدموا بها دائما. ملي تيقول لك لقى لي الغيزون ديال جيومتريك هذه هي القاعده، بحيث ان هو التيرم الكبير و بي هو التيرم الصغير. بمعنى غندير ان هي اش هي الكبير هي 3 و بي هي الصغيرة دونك هي 0 ماشي 3 0. اذا اش غتعطينا كولون اس ان شحال هي 3 ناقص بي اللي هي 0 تتساوي في ان هي 3 و بي هي 0. صافي. دونك هنايا ان تتساوي 3 و بي تتساوي 0. ها ان الكبيرة و بي هي الصغيرة دائما تتساوي هي كولون أس 3 حيت 3 ناقص 0 هي 3 في 3 شحال تعطات لينا؟ هي 24 على في 0 اللي هي 3. شحال هي 24 على 3؟ هي 8. دابا بقى لينا الاشكال هو نلقاو هاد كولون شحال تتساوي بالضبط. هما قال لك لقاوها لينا جوج، يعني غتقول اشنا هو العدد الى رفعته اس 3 يعطيني 8. اشنا هو العدد الى رفعته اس 3 يعطيني 8. يعني العدد غنضربو في راسو 3 مرات يعطيني 8 هو جوج. جوج أس 3 تيساوي 8. دونك كولون تيساوي جوج. اتفقنا؟ السؤال الثاني شنو قال لك؟ قال لك كالكولي في 1 في 2. اشنو غنديرو باش نحسبو هذيك في 1 في 2؟ خصكم تعرفوا بان دونك انايا جوج مادام ان عندي في ان جيومتريك مازال ما عنديش التيرم جينيرال نردو البال، مازال ما عنديش الحق نخدم لك التيرم جينيرال ديالها من في 0 لفي 1 لفي 2 حتى لفي 3 ولا سو سويت. الا كانت جيومتريك راه من تيرم التيرم تنضربوه في داك الغيزون في كيلون، من تيرم فوق التيرم تنضربو فوق الغيزون. شحال هي في 0؟ دونك في شنو غتساوي اللي بغينا؟ هي في 0 فوا كيلون ياك. شحال هي في 0؟ تعطات لينا هي 3 والغيزون يلا لقينا جوج اذا تتساوي 6. عاوتاني في 1 في 2 تتساوي هي في 2 تتساوي في 1 فوا كولون. في 1 فوا كولون تتساوي شحال هي في 1؟ يلا حسبنا هي 6 فوا جوج اللي هي 12. اذا ديما من تيرم لتيرم في جيومتريك كنضربو في داك الغيزون. السؤال 3 شنو تعطينا في السؤال 3؟ قال لك كالكولي في ان اون فونكسيون دو ان. يلا غنتعطي التعبير. غنقول ليه عاوتاني في ان
بحيث n appartient à n دائما suite géométrique. إذا مادام أنها جيومتريك دو ريزون بطبيعة الحال كولون est égal à 2. إذا Vn تيساوي كولون أس n موان بي فوا في بي. هذا التيرم جينيرال ديالها. وغنعوضو شحال هي كولون؟ هي جوج. n بغينا اون فونكسيون دو n غتبقى و بي هو التيرم الأولاني هو صفر فوا في بي اللي هو في صفر، حيت بي دائما هو التيرم الأولاني. هي جوج أس ان. شحال هي في زيرو؟ هي 3. إذا تتساوي 3 فوا جوج أس ان. أغلبية ديال الخطأ تيحسب ليا 3 فوا جوج، راه معندكش الحق. إذا غتبقى هكا صافي. ثم السؤال الأخير 4 قال لك مونطري كو في 0 زائد في 1 زائد في 5 تتساوي 189. إذا بالنسبة للأربعة شنو هو المجموع اللي تعطى لنا؟ بغينا نحسبو في 0 زائد في 1 زائد في 5 تتساوي 189. هذا هو السؤال ياك. إذا حنا شنو تعرفو على المجموع ديال لاغيتميتيك؟ لاغيتميتيك إلا بغينا نجمعوها تتساوي ان جيومتريك اس ديالها تيساوي 1 ناقص كولون أس ان موان بي بلس 1 على 1 ناقص كولون فوا في بي. إذا هذا هو التعبير ديالها. هذه قاعدة خصك تحفظ المجموع ديال جيومتريك. ثم يبقى لينا التعويض. اشنو تتساوي؟ هي 1 ناقص كولون هي جوج، ان هي الكبير دائما، ان هي 5 و بي هو الصغير. إذا جوج أس 5 ناقص 1 زائد 0 على 1 ناقص كيلو يعني جوج فوا في بي اللي هي في 0. شحال هي في 0؟ هي 3. نحسبوها هي 1 ناقص جوج، هادي راه 0 قلبتهم، راه بي اللي 0 زائد 1. إذا هي جوج زائد 5 زائد 1 هي 6. جوج أس 6 على 1 ناقص جوج فوا 3. حسب هادي في الآلة الحاسبة. إلا حسبتوها في الآلة الحاسبة غتعطيكم 64. جوج أس 6 هي 64، 1 ناقص 64 هي ناقص 63 على 1 ناقص جوج هي ناقص 1 فوا 3. إلا حسبتوها غتعطيكم 189. إذا نردو البال لهنايا، راه دائما ان موان بي بلس 1 هي 5 ناقص 0 هي بي زائد 1. إذا سالينا التمرين الأول. إذا بالنسبة للتمرين الثاني تعطات لينا سوا او ان هاد المرة لا سويت نوميريك ديفيني باغ او 0 est égal à 1 et او ان زائد 1 ناقص 1 تتساوي او ان زائد جوج. أنا ردو البال راه بحال إلا كاين غير شوية ديال القالب على بيا ديال الدراري معرفوش واش ردو ليها البال ولا لا. السؤال الأول اش غيقول لك؟ مونطري كو او ان ان appartient à n est une suite arithmétique de raison 3. حنا شنو تتقول لنا القاعدة؟ تقول لك إلا بغيتي تبين دونك pour montrer، هذه هي القاعدة، montrer que ان arithmétique شنو تنديرو؟ قلنا تنحسبو او ان زائد 1 ناقص او ان خص تعطينا الغيزون ار. هي القاعدة. بمعنى دائما ملي تنبغي نبينو اريثميتيك خص تكون عندي او ان زائد 1، خص تكون عندي هادي ضروري. حتى الا ما كانش عندي خصني نمشي انا نحسبها، تنقص منها او ان خصني نلقاها تساوي ار. واضحه الفكره؟ دونك اشنو عندي في المعطيات هنا؟ ولا او ان زائد 1 ناقص 1 تتساوي او ان زائد جوج. ياك حنا شنو بغينا نحسبو؟ خصنا نحسبو او ان زائد 1 ناقص او ان. الا رديتو البال هنا تعطات لكم او ان زائد 1 ها هي، وتعطات لكم او ان، بمعنى يكفي هادي نجيبها لهنا وهادي نديها لهنايا، يعني نبدلهم غير البلايص. هاد واحد ما خصوش يبقى هنا، خصو يمشي لحد العدد، و
او ان خص تجي لهنايا. اذا شنو تعطينا او ان زائد واحد. هذه الاشاره اللي هنايا موجبه، الا جات للطرف الثاني تولي سالبه، تتساوي جوج زائد واحد. ها هي احنا خرجنا ديك الخاصيه، ها هي خرجنا، هي هذه تتساوي شحال؟ 3. اذا مادام ان الفرق ديالهم عطاني 3 وراه داكشي اللي بغات حتى هو، دو غيزون 3. دونك او ان اي اريثميتيك. هذه الطريقه الاولى. الطريقه الثانيه يعني غير في الخدمه، اما القاعده راه تبقى دائما قاعده. شنو غندير؟ غنقول ليه دونك حنايا ميثود جوج اللي مازال ما فهمش. ميثود جوج هنايا ميثود ان. اشنو غندير؟ غنقول ليه اون داكشي اللي عطا ليا في المعطيات او ان زائد واحد ناقص واحد تتساوي او ان زائد جوج. حنا شنو قلنا؟ خص تكون عندي او ان زائد واحد نقصو منها او ان. ها هي او ان زائد واحد. شنو خاصني نقص او ان. اذا غنقص او ان في هذا الطرف ونقص او ان في هذا الطرف، هادي غنعاودو نكتبوها. ها هي او ان زائد واحد ناقص واحد صافي ناقص او ان، باش تبان ليا او ان حدا او ان زائد واحد تتساوي هادشي اللي عندي في الطرف الاول او ان زائد جوج. اشنو نقصنا هنايا؟ نقصنا او ان، اذا في الطرف الثاني غنقصو او ان. هنايا غيكونوا عندي واحد جوج الاعداد متقابله، او ان ناقص او ان مشاو. اش غيبقى ليا؟ تبقى ليا او ان زائد واحد ناقص واحد ناقص او ان شحال تتساوي جوج. بقى لي هاد واحد ما خصوش يبقى، حيت بغينا حنايا او ان زائد واحد ناقص او ان. اذا الواحد غنصيفطو للطرف الثاني، اذا غتولي او ان زائد واحد ناقص او ان تتساوي جوج. واحد الا مشى للطرف الثاني، دونك ناقص واحد الا مشى للطرف الثاني غيولي زائد واحد. غتعطيك او ان زائد واحد ناقص او ان تتساوي 3. ها هي نفس الشيء. دونك او ان هي اريثميتيك. ثم السؤال الثاني شنو قال لك؟ كالكولي او 1 اي او 2 صافي. بغينا نحسبو او 1. دونك اشنو عندنا؟ جوج. هادي دائما خصكم تردوا ليها البال. غنقول ليه او ان arithmétique de raison R تساوي 3. إذا من او 0 ل او 1 ل او 2 اشنو خصني ندير؟ من تيرم لتيرم اشنو تنديرو؟ دايما تنزيدو R. من تيرم لتيرم ديما تنزيدو R. بمعنى او 1 اشنو تتساوي؟ هي او 0 زائد R في الاريثميتيك. او 0 شحال تعطات لينا؟ او 0 تعطات لينا فيها واحد. واحد الغيزون يلا حسبنا لقينا فيه 3، اذا تتساوي 4. عاود تاني او 2 تتساوي او 1 زائد ار تتساوي او 1 شحال؟ يلا حسبناها 4 زائد 3 اللي هي 7. صافي. ثم السؤال الموالي. دابا هادشي ولا ساهل. montrer que en est égal à 1 زائد 3 n pour toute n appartient à n. يعني بحال اللي قال لك اعطيني التيرم جينيرال ديالها، بين بان التيرم جينيرال ديالها هو هذا. اشنو عندنا حنايا؟ ديما او ان n appartient à n arithmétique de raison شحال r est égal à 3. اذا التيرم جينيرال ديالها شنو تيعطينا؟ او ان تيساوي او بي زائد ان موان بي فوا ار. هذا هو التيرم جينيرال ديالها. ديما ملي تيقول لك مونطري كو او ان تتساوي واحد التعبير ولا ايكرير او ان اون فونكسيون دو ان، هذا هو التيرم جينيرال. دابا بقى لينا التعويض. بي ديما قلنا بي هو التيرم الاول. شنو تعطى لينا؟ او زيرو. اذا بي هي زيرو. او زيرو زائد ان موان زيرو فوا ار. يلا حسبها هي 3. شحال هي او زيرو؟ تعطات لينا هي واحد زائد ان موان صفر هي ان فوا 3 هي 3 ان. اذا هي اللي بغا هي هادي. السؤال 4.
قال لك pour qui valeur de n attend en est égal à 37. هذه سهلة. غدير en تتساوي 37 تتساوي شحال هي ان؟ يلا حسبناها، ها هي 1 زائد 3 ان. صافي. ثم شنو قال لك pour quelle valeur de n؟ اذا شنو خاصني؟ خاصنا ان. هذه معادلة، المجهول ديالنا هو ان. اذا بمعنى واحد غيمشي حدا 37 غتولي 37 ناقص واحد تتساوي 3 ان. شحال هي 37 ناقص واحد؟ هي 36 تتساوي 3 ان. 3 إلا جات لهاد الطرف غتولي قسمة، ياك غتولي 36 على 3 تيساوي ان. دونك ان شحال تيساوي؟ شحال هي 36 على 3؟ هي 12. وغتكتب ليه الو. إلا حسبتي 12 خاصك تلقى فيها 37. 12 تيساوي 37. صافي. بقى لينا السؤال الأخير ديال لا سوم. كالكولي لا سوم. بقى لينا هذا ديال كالكولي لا سوم. كيفاش نحسبو دونك السؤال بي؟ كيفاش نحسبو لا سوم ديال لاغيتميتيك؟ اس ديال لاغيتميتيك شنو تيساوي؟ تيساوي ان موان بي بلس 1 فوا ان زائد بي على جوج. هاد جوج ممكن نجيبو لهنا بحال بحال. اذا تبقى ديما القاعده صحيحه. شحال هي ان؟ قلنا ان ديما هو الكبير، هو 12. ها ان هي 12، بي هي الصغيره هي واحد، زائد واحد ديما زائد واحد ديال القاعده فوا ان قلنا هي 12، بي هي واحد على جوج. غتمشي واحد مع واحد اش غتبقى؟ تبقى 12 فوا 12. يلا حسبنا هي 37 زائد او ان حسبناها لقينا فيها 4 على جوج تتساوي 12 فوا 41 على جوج. إلا حسبتي هذه في الآلة الحاسبة دونك غتعطيك 12 فوا 41 على جوج هي 20.5. حسبوها في الآلة الحاسبة وكتبوها. نتمنى هادشي يكون واضح.